عليكم، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وباحسن حال وانتم تشوفوا في الفيديو تاع نهار اليوم جبت لكم فيديو مهم كالعاده. فيديو يخص الحياه في امريكا بالنسبه للناس مهتمه بهذا الشيء اكيد. واش نقول لكم اليوم؟ راح نحكي لكم على موضوع الحجاب في امريكا، يعني بوكو بليس، يعني هذا الموضوع راح يكون مختص بالنساء. نظن انه هذا موضوع بزاف مهم وبزاف الناس، يعني بزاف نساء يا اما ربحوا في اللوتري ولا راهم طالعين عند ازواجهم ولا يعني طالعين باي طريقه هنا لامريكا، راهم يتساءلوا على كيفاش تكون حياه النساء المتحجبات هنا في امريكا. حبيت نهضركم على هذا السوجي وراح نشارككم تجربتي الشخصيه. وعلاش خيرت هذا السوجي؟ لانه انا كي كنت يعني كي ربحت وكنت راح نطلع، يعني واحده من بين الاسئله اللي بقات تدور في راسي، والمواضيع الهامه اللي كنت نحوس يعني، ولا الاسئله اللي كنت نحوس لها اجابات في اليوتيوب وفي في لي جروب ولي باج تاع الفيسبوك، هي وضعيه المراه المتحجبه في امريكا. واش نقول لكم جماعه؟ انا شخصيا قبل ما نجي لامريكا كما قلت لكم سمعت بزاف حكايات عن الحجاب. سمعت يقولوا باللي المرأة المتحجبة راح تلقى صعوبات بزاف امريكا، وكي نقولوا الحجاب يعني بكل انواعه، سواء حجاب كما يقول لك سامبل، يعني حجاب عادي سروال وليكات ولا سروال ولا جيب وليكات ولا حجاب شرعي ولا حتى النقاب، يعني الحجاب بانواعه هكا باش نكونوا واضحين. قلت لكم كنت هكا نشوف ونسمع، سمعت يعني مواضيع شغل تخوف وخوفوني بزاف من هذا الكوتي. سمعت بلي انه المرأة المتحجبة في امريكا تخاف تخرج وحدها، تمشي وحدها في الطريق، يقدروا يضربوها، يقدروا يسبوها، يقدروا ينحوا لها حتى خمارها. والله ما نكذبش عليكم، خفت بزاف خفت بزاف على من هذا الموضوع. ولقيتوني حبيت نحوس اجوبه على الاسئله نتاعي. رحت لليوتيوب، بقيت نحوس وندير لي ريشيرش ونكتب ونعاود كش ما يخرج لي. ورحت حتى لي باج تاع الفيسبوك ولي جروب تاع الفيسبوك اللي مختصين بالهجره. ونشفى كاين واحد الجروب والله ما شفيت واسمه اكزاكت، دخلت ليه وطرحت السؤال نتاعي، يعني بوستيت هذا السؤال نتاعي، درت ستاتيو وبوستيتو وسالتهم، قلت لهم بلي انا رابحه وانا راح لامريكا وسمعت هكا وهكا وهكا، وجاوني بزاف اجابات. والاجابات يعني صح كانت متنوعه، من الاغلبيه كانت تقول بلي ما كاش مشكل، كامل المراه المتحجبه في امريكا تعيش عادي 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 بدون اي مشكل. وكاين برك ثاني اللي قالوا لك شغل سا ديبون واش من ستيت راكي رايحه، شغل لازم شغل كما يقول لك لازم تنتبهي واش من ستيت راكي رايحه. مي اغلب الاجابات يعني كانت ايجابيه، وقالوا لي ما تخافيش وما تسمعيش لهذوك الحكايات وما كاش منهم يتو. ونشفى كاينه وحده كانت في تكساس، بعثت لي جاوبتني يعني على البوست نتاعي، وبعثت لي حتى في البريفي وقصرت معايا بيان داير، ولينا صحابات ولينا نتعيطوا في الفايبر وتلاقيتها. وشوف الدنيا شحال صغيره، كي رحت لتكساس لقيتها قريبه بزاف ليا وتلاقيتها وجاتني هي وراجلها وولادها وكلش. يعني حبيت نحكي لكم على هذا الموضوع. كما قلت لكم كنت متخوفه بزاف، كنت نقول كيفاش انا كي سمعت لك الحكايات قلت كيفاش انا نروح نعيش في امريكا، نولي نغلق على روحي في الدار، ما ندخل ما نخرج. المهم حبيت يعني نعطيكم لمحه عن الحياه هنا تاع المتحجبات في امريكا. وكما قلت لكم يعني قد ما يحكي لكم الواحد، يعني حكات لي هذيك السيده ومنها وقالت لي انا نخدم عادي ونخرج عادي وحدي وندخل في الليل ونخرج في الليل، وما كاينش اللي دنا ليا وما كاينش اللي قال لي علاش راكي مغطيه راسك ولا نحي ولا. لكن حتى نتجو، دائما انا نقولها لكم في الفيديو نتاعي، حتى نتجو وتعيشوا التجربه تاعكم باش شغل تحسوا بهذاك الشيء، يعني تكون عندكم تجربتكم الشخصيه. انا كي جيت الاول في تكساس صح اليامات الاولى كي جيت لامريكا، وبالضبط انا بديت بدايتي يعني بدايه مشواري في امريكا كانت في تكساس. يعني في البدايه صح شغل كنخرج برا نحس روحي بيزار، يعني هذه واحد ما كما يقول لك، واحد ما يقول لكم زعما من نهاري خرجت بخماري ولا بحجابي ولا بنقابي وعادي، لانه على بالكم بلاد ماهيش مسلمه، بلاد كما يقولوا بين قوسين بلاد الكفار، ولو انه يعني انا ما نحبش نسميها بلاد الكفار، يعني كل واحد ودينه، كل بلاد ودينها، كل بلاد يعني اصلا هي امريكا راهي مخلطه، ما فيهاش غير الكفار، فيها كاع الديانات، فيها كاع الاجناس، فيها كاع المعتقدات، يعني كما يقول لك تنوع الثقافي والديني وكلش.
اذا مي يقول لك زعما يعني بلاد ماهيش مسلمه، لو كان رحت بلاد عربيه ولا بلاد مسلمه عادي تدخل تجيب الحجاب عادي، ولكن في بلاد اجنبيه، بلاد اوروبيه، بلاد ما على باليش انايا يعني باش تخرجي هكاك وشغل ما تلقايش زعما واحد اخرين دايرين بيك هكا دايرين خمار. مثلا انا في تكساس كي خرجت ما تولولين كنت نحس روحي وحدي، في الاول كانت تجيني بيزار شغل تاع غير انا اللي لابسه خمار وكلش، ولكن ما نكذبش عليكم، جامي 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 واحد خزر فيا خزر عيانه ولا ما عباليش انايا كش ما هضركم وكش كومونتير عيان ولا خزر فيا اترافير كيما يقولوا عادي. ما واحد انا الحاجه اللي ماركيتها هنا في امريكا والله واحد ما يشوف فيك تلبس واش تلبس خمار تلبس مع باش انا تلبسي واش تلبسي ما على بالهمش بيك كما يقولوا كل واحد حاير في روحه. ولكن في الاول قلت لكم تحسوا بواحد لا ديفيرونس لانكم وحدكم هكا. وثاني كاينه حاجه شغل كي تلاقى وحده دايره خمار ولا ايه شحال تفرحوا شغل تبقاو تخزروا فيها وتشوفوا فيها هكا وشغل كيما يقول لك يا حبذا لو تخزر فيكم هي تاني وتبسم لكم في وجهكم. والله غير هكا في الاول. يعني في تكساس ما تلاقيتش بزاف المتحجبات ما على باليش، يعني انا طوش بزاف في تكساس، ولكن كاين متحجبات. يعني متحجبات ماشي برك كي يقولوا جزائريين ولا عرب، كاين جنسيات كاين جنسيات واحد اخرين ومتحجبين ما على باليش وشنو هم الجنسيات تاعهم ولا وشنو هو ما عباش واش من جنسيه اكزاكت. المهم من بعد كي رحت لكندا كانت كيف كانت ناقصه شويه الحجابيين، يعني كي كنت نخرج كيف نحس روحي شو صح تحسي روحك ديفيرونت، ولكن ماشي معناها انك زعما ناقصه ولا. وثاني لازم تعطي الثقه في نفسك، يعني تلبسي خمارك وتدخل جيبيه عادي. ونأكد لك باللي والله واحد ما يخزر فيك وواحد كما يقول بين قوسين واحد ما يقيمك، واحد ما يخزر فيك ما يقول لك حتى حاجه. ولكن كي جيت هنا لنيو جيرسي حاجه واحده اخرى. نيو جيرسي شو راكو في سورتو هنايا وين راينا انا في جيرسي سيتي شغل راكو في بلد عربي مسلم. شوفوا انا جيت نيو جيرسي في اوائل يعني شهر اوت، يعني كنا كما يقول لك اون بلان الصيف وسخانه وكلش، وكان قدام داري واحد البارك كبير وكنا نخرجوا له يعني من العشيه كما يقول كي يبرد الحال. شوف الخطه الاولى اللي خرجنا مع العشيه انا خلعت صدقوني خلعت. لقى النساء بالخمارات يمشوا مع اولادهم مع رجالهم يطبقوا في لي بوسات داخل البارك في الطريق في لي سوبيرات. بعدين نخلع شو اول مره ملي جيت لامريكا وين نشوف يعني هذاك الكم الهائل كما يقول لك تاع النساء المتحجبات وعايشين حريتهم كما يقول لك، وخارجين يمشوا يشروا يقضوا مع اولادهم وشغل بكل ثقه، ماشي زعما خايفين ولا مترددين ولا ديك تاع نستنى راجلي يكون معايا باش نحس روحي يعني محميه ولا. عباك خلعت قلت له راجلي والله غير راني حاسه روحي كلي راني في الجي ولا باش نكش بلاد عربيه ولا. وحسيت بواحد ما على باليش شغل ونسوني شغل لا بروميير فوا لقيت هذاك الكم الهائل تاع النساء دايرين خمارات. وكاين حتى المنقبات صدقوني شفت ماشي زوج ماشي ثلاثه منقبات هذوك يعني اللي دايرين نقاب كما يقول لك يبانوا غير عينيهم يمشوا. انا شفتهم يمشوا وحدهم لا راجل لا حتى واحد قدامهم ويمشوا وعادي وكلهم ثقه وماشي خايفين نورمال. واحد مدنا ليهم يدخلوا في لي سوبيرات يمشوا يقضوا يفروا شغلاتهم عادي. سمعنا واش حبيت نقول يعني استنتجت انه يعني دوك الحكايات اللي كنت نسمعهم تاع الضربك ماشي شوفوا ماشي ما كاش منهم 100%. شغل هذو الحالات تاع كما يقول لك تاع الراسيزم تاع العنصريه دائما نسقسوني خطرات نتوما في الاسئله نتاعكم تقولي حياه اسكا واش رايك في موضوع العنصريه، اسكي العنصريه في امريكا. العنصريه اكيد راح تكون كاينه من نسبه اكيد قليله وتلقاوها في اماكن وما تلقاوهاش في اماكن واحد اخرين. وبالك هذوك الناس صح اللي قالوا لي لازم تعرفي واش من ستيت تخيريها، يعني بالك كاين ولايات في امريكا اللي شويه مزيرين ما عندهمش بزاف المحجبين ما عندهمش بزاف المسلمين، بالك تجيهم بيزار ولا يقدروا يكومونتيو لك اي كومونتير عيان كيشوفوك ولا. ولكن هذو الولايات الكامل هذه اللي كاين معظم الولايات نقدر نقولوا فيهم التنوع الديني فيهم مسلمين. انا قلت لكم دوكا نيو جيرسي خلاص نمشي نلقى المحجبات بارتو
عادي وهذا الشيء يعطيك الثقة في النفس. أنا بيرسونيلمون راجلي خدام، نخرج وحدي عادي، ندي وليدي زعما تخصني حاجة هكا نقضي نديه، نخرج وحدي، نديه لطبيب وزعما لي رونديفو تاعو، يعني ما نتلاقى حتى زعما هكا كومونتير عيان ولا في أي مكان. رحت لبزاف الأماكن هنايا في أمريكا، سواء نحوس ولا زعما طبيب ولا معاملات هكا تاع عند بنكة ولا عند بوسطة ولا باش انايا عند طبيب عند اي حاجه، يعني الاحترام المتبادل، واحد ما يكومونتي لك، واحد ما تشوفي منه حتى نظره عيانه. هذا الشيء يعني عجبني بزاف وحبيت نبارطاجيه معكم. وبالنسبه ثاني تيك للخدمه، كاين بزاف اللي بعثوا لي سقسوني حياه اسك بالخمار تاعنا نقدروا نخدموا، اسك نقدروا نقراو. اكيد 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 بالخمار تاعكم تقدروا تخدموا كل شيء. وهنايا في امريكا تاكدوا باللي ما يشرطوا لكمش انكم تنحوا الحجاب تاعكم باش تخدموا. خاطرش انا سمحت حتى في فرنسا كاين ما باش انا خدمات ولا جامعات ولا شغل الا كانت متحجبه يقولوا لها ممنوع عليك تقراي ولا تخدمي في البلاصه هذه حتى تنحي الخمار نتاعك. هنا في امريكا ما كاش هذا الشيء. هنا قلت لكم احترام. شوفوا انا نحترم المسيحي ونحترم الكنيسه، هما يحترموا المسلم ويحترموا الخمار ويحترموا المساجد. دايما راني وليتكم في الفيديو كما درت بكم دوره خفيفه في جيرزي سيتي، وريت لكم على الاقل زوج جوامع، يعني هذو زوج جوامع اللي قراب ليا غير في لونطوراج وين نسكن. يعني كنت تروحوا تشوفوا الستيت كامله تاع نيو جيرسي تلقاو بزاف مساجد واحد اخرين. وكانت تروحوا لنيويورك كيف ونظن انه في كل ستيت على الاقل كاين جامع ولا ما باش شحال. سما احترام كامل للديانات. قلت لكم تخدموا عادي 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 وما يدومونديو لكم ني تنحي خماركم ني والو، عندكم حريه تامه. ويكذب عليك هذاك اللي تقول لك جيت لامريكا ونحيت الخمار لانه لقيت صعوبات، لانه ما قدرتش نخدم، لانه ما قدرتش نقرا. تخدمي نورمال، تقراي نورمال في امريكا بالخمار. شنو تخرجي عادي، تتسوقي، تشري، تقضي، تداوي. هنايا كاين القانون. دائما نضر نولي نحكي لكم على موضوع القانون. هنا بالك الشيء اللي يشد الناس هنا في امريكا هو انه القانون فوق الجميع. تسمى الواحد ما يقدرش يقول لك كلام ماشي مليح ولا يعايرك ولا يسبك، لانه على باله باللي القانون راح يكون صارم وانه راح يخلص دراهم ولا غرامه ولا يدخل الحبس ولا ما على بالش وشنو. سي بوغ سا الناس هنايا ريقلو ويعني ما يدناوش. يعني على العموم هذا هو الموضوع اللي حبيت نهضر لكم عليه. انا حبيت تجميع واحده يعني جاي لامريكا ولا ناويه تقدم على القرعه وراهي خايفه من الموضوع هذا، تقول بالك بخماري ولا بحجابي ولا بنقابي ما نقدر نخدم ما نقدر ندير والو. انا هكا انا شوفوا لا هكا كي كنت نسمع الحكايات قلت انا كيفاش انا نروح لامريكا من بعد نولي نغلق على روحي بربع حيوط، ما ندخل ما نخرج، كيفاش هذا؟ يولوا يضربوني ولا خفت امنوني غير خفت يضربوني وينحوا لي خماري وما على باليش. شوفوا هذه الحاجه الحوا كاع في من بالكم، لانه ما كاش منها. بالك تكون في بعض الولايات هكا ولا تصرى مره في العام مره ما باش انا ما نقولكمش ما تصراش 100%، ولكن نسبه بزاف قليله. يعني تكونوا ارواحوا وثقوا في روحكم وما عندكم ما تخافوا، عادي روحوا بخماركم وما ديروش هذيك الغلطه تاع انكم تنحوا خماركم ولا حجابكم كتجوا هنا لامريكا. عادي الخمار ماهوش عائق كما قلت لكم. هذا هو الموضوع اللي حبيت نشارككم فيه اليوم. يعني ودائما ناكد انه جميع حاجه نقولها في لي فيديو نتاعي على امريكا تبقى يعني مبنيه على تجربتي الشخصيه وتقدر تختلف من واحد لواحد، يعني ماهيش اكزاكت 100%. واكيد كل واحد رايه وكل واحد وجهه نظره كما يقول لك. جماعه هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، قصير ومفيد باذن الله، يفيد خياتي يعني اللي راهم جايين وحتى الاخوان يعني اللي عندهم زوجات راح يهمهم هذا الموضوع. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا له لايك وتكومونتيو، يعني تقولوا لي واش رايكم في الموضوع، وإلا حبيتوا بروبوزيو لي حوايج ولا مواضيع اخرين انا مازال ما طرقتش ليهم. وإلا حبيتوا ايضا انكم تبارطاجوا هذا لي فيديو اللي نقدروا نقولوا انه مهم هكا باش تعمل فائده والناس قاعد تستفاد. اتهلاو في روحكم بزاف والى فيديو واحد اخر عن قريب. الى اللقاء.